النهاردة معانا خبز بالدقيق الأسمر والشوفان. المكونات: كوباية ونص شوفان، كوبايتين مية مغليين، معلقة كبيرة سكر بني، 3 معالق كبار زبدة، ربع كوباية عسل. أول حاجة هنحط الشوفان في البولة بتاعة العجان وهننزل عليها بالمية المغلية، وبعدين هننزل بالزبدة والسكر البني وبعد كده العسل، وهنسيبهم يندمجوا مع بعض في العجان. هنفضل مشغلين العجان حوالي 10 دقايق لغاية أما الشوفان أحس إنه استوى في المية المغلية اللي محطوطة وكمان يبرد. بقية المكونات: كوبايتين دقيق أسمر، كوبايتين دقيق مخبوزات، بيضتين، معلقتين صغيرين ملح، 3 معالق صغيرين خميرة، ومعلقتين صغيرين نشا. وده خليط الشوفان عندي اللي بيتعجن في العجان، وطبعا لازم يكون بارد عشان أقدر أنزل عليه بالبيض. دلوقتي بنزل بكوباية مية دافية شوية شوية على العجين لغاية ما يتكون عندي عجين لزج، مش لزج قوي ومش ناشف قوي. ده شكل العجينة. برش شوية دقيق بسيط على الكاونتر وانزل بالعجينة بتاعتي عليه، هعجنها وهرشها تاني بدقيق وهعجنها كويس جدا. كونتها على شكل كورة، وهجيب الطبق اللي كنت بعجن فيه رشيته زيت وهحطها فيه واغلفها بلاسترتش، وهحط عليها فوطة وادخلها في مكان دافي عشان تخمر. بعد ما تضاعف حجمها معايا هشيلها واحطها على الكاونتر، بس المرة دي من غير دقيق، وهقسمها. كان المفروض ان انا اقسمها لقطعتين، بس انا ما عنديش صينية مستطيلة غير واحدة بس اللي تعمل فيها التوست، فقسمتها على 3 قطعة كبيرة وقطعتين وسط. عملت القطعة الكبيرة على شكل مستطيل وبعدين بدأت ألفه زي الرول، وقفلته كويس جدا وخليت حجمه متناسب مع القالب بتاعي بتاع التوست. وجبت القطعتين التانيين وعملتهم على شكل كورة وحطيتهم في الصينية. طبعا الصينية بتبقى مرشوشة زيت. وادي تاني قطعة وحطيتها في الصينية التانية وهسيبهم يخمروا. ده شكلهم بعد ما خمروا. بدهن وشهم بالبيض، والبيض انا رباه كويس وحط عليه سنة قرفة. ده بدهنهم وبعدين هرش عليهم شوية شوفان. بعد ما بحط الشوفان برجع أدهن وشها بالبيض تاني عشان خاطر أثبت الشوفان على وش العجينة. بدخلها في فرن درجة حرارته 180، بتقعد نص ساعة. ده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. هستنى عليها دقيقتين وبعدين هقوم شايلاها من الفورمة اللي هي محطوطة فيها، بحطها على شبكة زي كده وارجع ادخلها تاني الفرن لمدة 10 دقايق. بدخلها الفرن تاني عشان خاطر تاخد لون من الجناب وتبقى كريسبي. ده شكله بعد ما طلع من الفرن زي ما احنا شايفين، طري وهش. اخدت جزء فيهم، واحدة من الصواني المدورة الصغيرة، وقطعتها شرايح بعد ما بردت خالص، وهرصها على الشبكة
وهدخلها الفرن تتحمص على درجة حرارة 130 لمدة نص ساعة، ويبقى عامل زي الشبورة بالظبط. ده شكله بعد ما طلع من الفرن، وده التوست بتاعنا الجميل. لو الفيديو النهاردة عجبكم ياريت تدوسوا لايك وشير وسبسكرايب. مستنية تعليقاتكم في الكومنتس، وشكرا.